Well, قل أرأيتم ما أنزل الله قل أرى قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم قل الله أذن لكم أم على الله تفترون أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة على الله على الله الكذب يوم القيامة قيامة قيامة إن الله لذو فضل على الناس إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون ولكن أكثرهم لا يشكرون يشكرون وما تكون في شأن وما تتلو وما وما تكون في شأن شأن وما تتلو شأني وما تتلو make gunna here pronounce gunna شأن وما تتلو شأني وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه شهودا إن تفيزون إذ تفيضون فيه إذ تفي- إذ تفيزون فيه next stop here فيه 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 नहीं you have to read the ha at the end but without zer so فيه فيه وما يعزب عن ربك وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض من مثقال ذرة في ذر الأرض ذرة في الأرض ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين إلا في كتاب مبين ألا إن أولياء الله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولياء لا خوف नहीं أولياء الله أولياء الله now the next one لا خوف عليهم ولا هم يحزنون لا خوف عليهم خوف ولا لا خوف خوف
या खौफुन नहीं, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून